خصنا دريتما مزران ديما ماين نتبادلو تينو الناس اليوتيوب السوسمية دا غادي ونميكير هي الترار تيضني اختي لي انا ندي بزورة لي زميم ونزور مقرن دازن الرئيس محمد الحسن أجاحو دا المسير اخت زويرين هم زوارو نصدي براو نغد الستينيات نتا سوت ليزري القرن الماضي اني اختي لي زوارين شكو يزميم سات غماس المغرب يوري كافون قوز جاي سنتي ولا فين نغد التصاور اتي الزريغ ياد التصويرة غماس يا الفيديو اللي زرين يزميو جيس لانت يسنت مغارين تملا نربي في لازم النجمة تاهيت دمينة تاتيكيت ديك اللي نرايس نقولو تملا نربي في لازم كلو نشكو كلو لان كلو غي متان غد موتنا كلو تملا نربي في لازم كلو لحسنو تزنيت لحسن ماشي والسلامة زودن على بن سير سوقايون حمادة زيكي ني اختي كانت سات قوز لي زوارني ليزنت تيبغارين قوز كرات وليزنت لينت ليزنت غاري الكازم ني غير المغرب يسجل ساتان سيت كليت يدوس فرنسا اللي غدا يدوس فرنسا خمس الستينات نيط 61 اللي غيمون السيركل توفس الالمان يزريكيس الالمان يزريكيس بلجيكا يزريكيس هولندا يزريكيس فرنسا غاكو دا نسجل دا طيا صعمرت باريس لان تيلي يعاود ختيني تيليمت هي ضربنا اللي سجل كان تيماينوتين ني غونيك لي راه الزرايغ يا الترار تام سيات نبيهتي ني كختين ني غاون راه الزريغ حتى ختي اللي يسجل تا الحاج المهدي بن مبارك وكان سوم وسان وفي حتى لي انا قال لي انا ماس قال لي الصبغ تيشكافون تكارا تيلي طيا جيت نتغير من والي ونور نسوا تيلي طيا تسجل داري غير مثلا نتسفيف نهض الكاسيطا اوردينير نخلاف والي ونقيس تسجل يد لي سجلت كرا غطبصالو لي الماكينة نهض الفونو اختي زميم وهما تنغ اللي دار طوير وسالو فيه ختاني انا الاصليه تصيليت نهض الاصليه الى هي اختار لي والسند طلع بديدي غالي مونتيني التهليلي راستنين وعرب الغميضه راستنين فرانسيس قشقش يغطو في تختالي حتى التفاغيات لما تتهلي افسكرها تزري غصه ولاني ردستني تاف غزرب والعديد ردني تاف اختي السنات وكان نسخر إلى غير لا تستخدم خصنا تسجيلات هذا نغسي ولو نخطا دار كل نازرين غنسي نخطا وكل وقت نستو فيه اختي نربي هاتي راهو التزريغ غير راه غاد التزريغ تولارت اللي دي تبعان اختار لي غي سولطو فرانسيس تجات اشكو دار سخرات تقريبا كرات تولارين الدارسيلان اللي غيسكر تدمين نغد الشعر الاسطوري نغد القصصي اللي يعاود تلاسين نغد تدمينين نغد اي اللي زرا شنو وقت ربما تلغى في ليله وليله يغض ضيض تد يسماش تودت الجاريه ايش يسمى هذا هو التزريغ ولا نتات وكان الزري تاع غيا يولي بيتي يغديو يربو في ختان راس يسمى الريغ شو البوتا اللي داري تسفيفين ري تركاسن طوال نطوال حنا في ختان تاع التزريغ طرو فيه غير السكر غيا تاد الحاجات الترار تما تسويف السدس التراري نوض قلت تسويف بنتات راه الزريغ يا الطلغات يا الترارت سيات الترارت نبيهتي وكان راسم اكثر في لا داري سعيد الشغل داري سولينا من نوتلي دارينا قطات اللي باهرة داري منين دار وهروش تزريغ داري الحاج بالعيد داري يا تخت من الروايس اللي منين داري بيجمون ولي جوارنين وكان كلو الميان
تنزري أرنمال أماكن إمديات اللي غيني نتلو باش أفاد التسن أيتماتنا نغد يعريم الشباب لول السن غلاد أماكنا دي مدياتنا نغد الرموزان المعانيا اللي التنين يقبورهم وكان قماش جختين طول دوت جارية هاتي حتى الرويصة القدام اللي تجيو راينين الكورال الرضان اللي تفلسطراني الأول ورقفهن ماشينا يا ربي في وليهم دو جديق نتني نندي جديقن هاتني نسكر من التصحيف نبدا لي موتين الرويصة بلاوض شو طري تشكو غورت غير والوريقن معنا تشكو الديساش كتا غوصا هيك اللي تقاد يهوري وران اللينس سماينا الراي اسمها استودو تا الجارية غير الكتوبي غير يشرك شي يستغرب تا شكون غادي تأثر في الفلاس النمط نتمزكيدا شكون حتى هاد الآية القرآنية يبدرت ني غادي طرفلاس غير سنتيني تيقولي وين انت عرفت كلي زديوفا ياد اللي قبورن زود الحاج بالعيد وين ميدنا تفهمنا تسن ماشينا شغل التاس نسمة تيغان نغد الهدف نسمة تيغان إيهات هذا أي سلكم أي لينا تمك الطمزم ميدنا تسن وكان السلطة إلا ترغد السكشام يطوك تنتغل سوية غليزني أثر في اللاس تربيت مزقيدة
القرآن رجال حسابي حاتي الفاصل فرد الدانة تفردي حاتي الفاصل ولد الدانة تفردي أنا نغيش نحرب في الوليد الحسابي الملحق ولازم تسجيلي غسل خريجي الشاية مصباحي غراتي لا تسجي الشاي الناس عقدات يخفل الشجر بيغلق ريدي الشورية والشيطة أنا راجين الغريبي الغيث ملول الرياضة ولا الذهبي الغيث والسود الجرياز الزوردي الغيث المعلومة الفقر ولا الذهبي أدور كيات المسجف لا تغفردي الغيث الملاجة اسمه الحسابي أدور كيات المسجف لا تغفردي حاصل فاصل السيرتين الحسابي إذا تغني كل مبالو ما محنابي يقول خداري إنتي الغلاب تلفردي السوق اللي تسمي نبات الحدابي إنتي لبسكي يا مريجي الكتوبي غيكا هاتوي شكون لان الشباب اللي غادي يعلم اللي راه يفهم إذا الدريس يداس تاقانت كالخلا وهو الدري في لازم باش الفلوس ولكن ورقيسني مرت ورقيسني عرف ورقيسني يستخسرت كله غنص الخسران غنص غايدو لي ما غاتني يستخسر اي اللي غيبقى ورسولي طاف كريشة قراب وسانينا كيتير متختار كاع اسطوره جلسني في درس اللي الا نغيخ في نونكي قرات تورارين تدمين نتلس الا نديرو البيسر نهض الاسطوره القصص الاسطوريه درس قرات درس التودد الجاريه لا درس صوم حضارتي لا حتى كورت لا ولا السقولات لا حتى كتنغلي داها لا حقيس تيلي درس تين القضيه دكماس اللي بنسوي السنة سيدي ربي هذه النار القرآن النار وكتودي ونجدي كثير مسكيتي يعني في جودي جوزك الأخرى نفسي شريكي الجودي رواح منبتي تهديني وقزيدي هذا في الزجاج يخطين وبالا غيكادي مرضي في السنة تهديني وقزيدي ما عشت في الزورات يطيل قليدي لازم بنتي راسي ضربي يوم غيكادي واختارت فيها أسطورة ولكن تمزي حتى ورطة في النهاية تجوز البعض يسهران غد بعض الأفلام اللي سكرنا بعض المخرجين ولا سكرنا النهاية تبان ارتجا النهاية ارتجا تيكيرا وبس تبان ولا تظهر ولا تبان ارتجا يوجد نغدي يوم يولد تزران اي استسكرنتا استفهمتا سيكنا ستيرا غير إلا تكمل غير تكمل راه يبدو تورارت يضني أنظر من تورارت غيبدا أختي فليسني كانت يسكرت نتا اللي تواصل غلول الستينات وريكافون مغديش تكمل حقا يكملو من السويسة غنشكر كايلا إلا كيسختا لي زوار من فرانسيس تيلي يسختا نيضني نظر ودما ديالني لنهاية ثلاثة بغينا تيجي ما غنزهريش وليا التورارت شو نزري تورارت هاد اللي غنام غنشكر اللي بقى نغنس بغيتا نكمل هادور نسكرها الكوز دمرا كنت جداد يوفا نقنا سيمراو الكوز ولا سيمراو الفموس ولا كرامراو نتو سدادين بعد 30 بعد 20 مراو
الحناد هي والحاج محمد ومراك. بسم الله يا السنت يا السنت يا فضل يا السنت يا السنت يا فضل هذا غيقيد ديال شكال هيتما وكان غير ديكا دا غيسم بنادم إزد اختيد أي زوار سمون غير غصاص نط الغاتين تلا
يتورات تجا تيغلسنيغ تنتلاست تيلي تيسنات تجا نتاري نغد شعر الغزال إميزان نيرمن دي كان غدا نختنا ربي أيوز أرجون ستورخ نغد أرجون ضرب تسكرم لابونمون باش الدار نغيلي غيكليسني غدار نغيلي غلي غنسكر لايف نغدا انزراي ديريكت اشكو قلت لك متيال العدد اللي غالبا قلت لك 1000 ابوني سفلى وراك كان ترخيص باش اتزريت اون لايف ديريكت باش تا غدا انف غنزري اون لايف يوفى بنادم هاك ديالها اديك مصواب نغدا اديك اتصال ديريكت نغد مباشرة أرس تجاوبت إما أرتحكم تتناقشم تفسرم تقدام إنما إن رتنام أما زوغي كايلا متسجل يغلق توري تكرا الكومونتير من شكا غنداخت اللي تاك جاوب غي سرتين تاوت كي نغد سرتين تاوت وكان السطور كي غايتما كوني هنو راني جيت ماش الخيرات بدرتيني إيجا غنسيس أن نشر نسفهم يمدن المسائلات اللي غنفرض شكون نكوني يفرضن اختكلان توسنان وراس نفكي اللي يصفار فرضنا اللي يسينا زورنا نسمع في الجلسة إلا ما يسمى الطمز نفوس نفرض ضايقيس نكوني شكون نكوني الطرف اللاغ اللي سنير واللي غرانين نغد المثقفون نكني الطرف اللاسن أي اللي ياسن ملا نختي نمل داير اللي غران تظن البيئة اللي غد نكرن شكون اللي نكرن غمس الحضارة نغد كران تغرمت نغد المدينة غن أرد أطار اللي ديوفا غير نوفا التلفزيون ولا اللي يسليت مزيغ يفد الراديو يفدلو يمارو تنس نغد والدين زدغي اللي غيلا اللي يسيسوتلن لونتوراج اللي يقيس الغناء الشرقي نغد الغربي وانا في اللاسيوم مزن باهران تا يغرداغ غنباس نتينمل يكشم داغ يسكر داغ الادب يغرداغ الادب الغربي الادب العربي يتو وينس ورتيسين شكون يتو غرا ولا ما صارات نرزماسن نمز اللي يقولوا شكون عن تسن ماني ديك كاي تسن ماني غادي يفرغ اللي سينا بيه التغلي غادي يفرغ يزيكري سن ويا معوغيما تا قاوتا الكتامان اللي غادي يفرغ الخيران نيبان تسن هتهتا الهوايد تيميورين تندفورين نغد الثقافة التقاليد نخ هاتي نسنفلت ندخل له سيلور غينين تينخ نسفالك يختين نسقشن تين غلي فولكي وين غلي كيني كوني غوين اللي غملان اللي غصغران اللي غسلمدن اختي نمل داير لي دنوفا راه مال نتين غلي كوني سقشن يسكاكرا يقراني باطل يقشن وري كيكرا ملينا غاني سي جان تا يجانا في الله يسكريف على يسيطرك نتا هو اللي يذكر غدرار زود كابو درار ارجيس الطارتين شور ورايت صبار ارجيس تيلي ايمان بالروح تبقى لك اللي دات در ادور تمث تنميه تفلون الصوت